السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في قناتي مغربية في إسبانيا. اليوم إن شاء الله غنوجد معكم واحد الوصفة اللي كتكون من الشريحة والثوم والعسل والزيت البلدي أو الزيت الزيتون. عندنا هنايا نص كيلو ديال الشريحة وعندنا الرابعة ديال الثوم. غنقسمو الشريحه وغنديرو فيها الثوم ونفوروها ومن بعد غنطحنوها مع العسل ومع الزيت. اذا غنخليكم حتى نقطع الشريحه ونديرها في الثوم، وديك الساعه نرجع معكم باش نفوروها. هانتوما كتشوفوا من بعد ما هزينا كل شريحه درنا فيها الثومه، بقاو ليا شي شريحات ما فيهم الثومه، ولكن ماشي مشكل لان ملي غادي نضيف ملي غادي نخلط الثوم مع الشريحه، يعني ملي غادي تطحنوا غيولي خليط واحد. اذا قبل ما ندير الكسكاس فوق البرمه غندير شويه شي حبات ديال القرنفل باش ملي يفور يطلع الفوار ديال القرنفل في الخلطات ديالنا. هانتوما كما تشوفوا عندنا ريحه القرنفل. دابا نديرو الكسكاس. اذا غنخليو الكسكاس غنخليو الشريحه مع الطوماط تفور مزيان حتى طيب، وديك الساعه عاد غادي نطحنوه. اذا تبعوا معايا المراحل حتى الاخر. شوفوا بدا كيطيب. يعني ملي غيكمل طيابو ندوزو للمرحله ديال الطحين. الشريحه مع الثومه دابا غنزيدو ليها شحال درتهم البارح. دابا اليوم في الصباح، حيت البارح ما عنديش الوقت، اليوم في الصباح غادي نطحنهم. غنزيد ليهم الكاس كبير ديال الزيت البلديه، تقريبا الرابعه، ربع لتر، غنقول بالليتر. غنطحنوها دابا غنزيد العسل. هنا استعملت العسل ديال الخليه ريال،
ممكن ديروا اي عسل عندكم. انا فضلت ندير العسل ديال خليه الريال لانه صحي وكيقوي المناعه. نزيد حتى 2 معالق. هاد العسل هذا كيتباع في المحلات التجاريه طبعا، صراحه زوين. كنستعملو قلبت عليه وليت هو اللي كنستعمل، كنعطيه للدراري مع الصباح. صراحه صحي. نعاود نطحن. هاد الكرموس هذا غنهزو غنديرو فواحد القرعه ديال الدجاج معقمه ونحافظ عليه، وفي نفس الوقت ما كنعطيه للدراري وكناكلو حنايا الكبار، يعني اللي فيه الرواح اللي في الكحه كيحيد الكحه زوين بزاف. عندنا هاد الوصفه هادي شفتها في اليوتيوب شي 3 سنين هادي، وبقيت كنستعملها الصراحه وعجبتني وكتعطي النتيجه ديالها زوينه وهائله بزاف. وانا زدت ليها شويه العسل، انا زدت لها العسل وبالاحيان كندير فيها شويه الخرطوم البلدي وكنديرها حتى في الخبز. بالنسبه للدراري انا غنقول لكم الطريقه اللي كنديرها، يعني ماشي غير بنادم يقدر ياكلها هكا مثلا هكا الا مروح ولا شي حاجه. ممكن تبقى عندنا ثقافه باننا ناكلو مثلا بحال كما كناكلو الكونفيتير ديال الكرموس، كنقدر نديرو كريمه ديال الكرموس ديالها هكا على هاد الشكل هذا، نقدر نزيدو لها شويه الزيت ديال بغيت لها شويه الزيت، وفي الصباح نبقى نعطوها ولادنا وحنا راسنا في الخبز. اذا انا غنقدم لكم الطريقه كيفاش غادي نفطر بها دابا انا مع الصباح. الا من بعد ما طحنا النار نفطر بها نفطر به صدقوني. هاد الكريمه هادي كتجي زوينه ولذيذه حتى بالنسبه ديال الدراري، زعما بالنسبه للثوم ما غاديش يحسوا بالحروريه ديالو لان كيجي حلو، اصلا حلو بالكرموس. ملي كنزيدو عليه العسل كيزيد يحلى عاد. وهاد الفكره ديال نديروه في الطوسطاده هكا ولا في الخبز كانت قالتها لواحد الصبلونيه لان كانت مروحه الصراحه، والكحه ما غاديش تمشي منها نهائيا. عيات ما استعمل زعما كاع جميع الوصفات والو. ملي قلت لها هاد الوصفه انا جرباتها وشكراتني عليها قالت لي وهي اللي كاع عطاتني الفكره، قالت لي انا دابا نبقى نديرو هكا دائما في الطوسطاده في الصباح. قلت له والله الا فكره زوينه هذه وانا نجرب هذه القضيه هذه وصدقات الصراحه. وحتى بالنسبه للدراري كيبغيوه وكيعجبهم نتوما كما كتشوفوا. قلت لي مالا نشارك معكم الوصفه ونستافدوا منها. ومع هذا البرد هذا وفي هذا الجو هذا اللي يعني بنادم كل يعني في اي وقت ممكن يتروح،
بعد الاقل بعدا بنادم يقوي المناعه ديالو، حتى لا قدر الله جا الرواح ولا شي حاجه تخرج بسلام. الله ينجيكم وينجي اي واحد، والله يحفظ الجميع. الى عجبتكم الوصفه ما تنساوناش بلايك، وتنقروا الجرس ليصلكم كل جديد، والتعليق الزوين اللي غادي يحفزنا باش نزيدو دائما لقدام. خليتكم لهنا وراحه البال. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.